السلام عليكم الحبايب ديالي، صباح النور. كي صبحتوا؟ مزيانين؟ كنتمنى يتلاقاكم هذا الفيديو هذا كما كتقول الاخت ملكه شحشح. تحياتي ليلى من هذا الفيديو كبير، كنبغي نقول توحشتك بزاف. كتقول فين ما تلقاكم هذا الفيديو هذا ما تنساونيش من اللايكات ومن التعاليق، partage مع احبابكم وصحابكم. كنشكركم بزاف اخوتي، ونعاود نقول لكم يتلاقاكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله يا ربي وانتم في احسن الظروف والاحوال. المهم اليوم نهار جديد، vlog جديد. والله العظيم بغيت نشكركم بزاف على التعاليق ديالكم اللي فرحوني مؤخرا. صراحة التعاليق مزيونه كتجيني من عندكم، وهيدا بقاو تشجعوني، بقاو تفرحوني. المهم كنقرا ديك التعليق صراحة كنفرح وكيعجبني الحال، خصوصا اللي كنجبرها كتساندني بابسط الحاجات ولا المهم غير الكلمة الطيبة كنفرح بها صراحة. كنشكركم بزاف بزاف المتابعين ديالي كاملين اللي داخل ارض الوطن واللي خارج ارض الوطن. المهم باش ما نطولش عليكم في هذه المقدمة، اليوم نهار جديد. اليوم بديت بالتصبين صراحة. كان عندي هنايا فوق هذه المطربه هذه كنت يعني هبطته وما طويتوش حتى لغدا، قلت غادي نسبق به ان شاء الله باش ما يبقاش صراحة قدامي، نسبق به. وعاد جمعت الدار وشطبت. اليوم ان شاء الله غادي نتعشى في الدار. ماما عرضتنا على العشاء انا ومهم اسره غادي نجمعوا ان شاء الله في الدار ماما، غادي نتعشاو مع بعضياتنا. المهم جبرتوني غنعمل شغلي ونرجع الغدا ديالي وعاد نمشي ان شاء الله يا ربي. وهانتم معايا في هذا الفيديو هذا، وكالعادة ما تنساونيش من التعاليق ديالكم مزيونه اللي كتدعموني بها، واللي وصل لهاد اللقطة هذه من الفيديو ال like. كنتمنى تخلوا لي ال like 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 كما كنقول دائما باش الفيديو ديالي تقترح في اليوتيوب من خلال ديك اللايكات ديالكم. ايوا خوتي الله يرحمنا بالشتا، الله يرحمنا يا ربي بالشتا. حنا كنستناو الشتا وما عرفناش صراحة الدار فيها برودة، الزنقة فيها الشميشه. ايوا الله يرحمنا يا ربي بالشتا. الحبايب ديالي المهم بغيت نجاوب واحد المتابعة ديالي كانت سقستني شمن كحول كنستعمل في عيني. كنستعمل هذا Flormar وكنستعمل هذا يعني ماركة عادية، ما عرفتش واش كتعرفوها ولا لا. المهم هذا وهذا ما عرفتش يعني بالضبط شنو شفتي في عيني ديك النهار هذاك باش يعني سقسيتيني. ولكن المهم انا جوج كنستعمل كل مرة شنو كنستعمل. مرة كنعمل هذا، المهم اللي جاني قريب على يدي كنعملو، مرة كنعمل هذا، مرة كنعمل هذا. المهم ها هو عمل له screen اختي، نزلتهم لكم عاوتاني باش نعمل لهم screen. ايوا صافي. المهم كانوا سقسوني شي جوج، كنظن شي جوج هاد المتابعة ومتابعة اخرى حتى هي كانوا سقسوني. المهم ها هما. ايوا صافي اخوتي. وهنايا الحبايب ديالي جبرتوني غادي نعمل flan باش نديه معايا في زعما ملي نكون ماشية. flan هذا عادي اخوتي. المهم عندي هنايا ايطرونوس الحليب، ايطرونوس وشي حاجة. المهم كان باقي عندي يعني الحليب، يعني كنت كنشرب منه واقيلا عبد النور. المهم وبقى لي عملت 4 flan عادي تشينو، والسكر عاود على حسب الرغبة ديالكم. انا هنايا كنت عملت السكر ولكن ما عرفتش الفيديو تمسح لي ولا ما نعرف، ظهرت بحال اللي كنعمل غير flan وصافي. المهم flan السكر على حسب الرغبة ديالكم نتوما. ايوا صافي. ال flan عادي كلشي كيعرف يعدلو. انا صراحة كيعجبني flan عادي احسن من اي flan، ما نكذبش عليكم صراحة كيعجبني ال flan عادي. flan تشينو عادي كيعجبني صراحة احسن، يعني فلانات اخرين فعلا مزيونين. بالحق انا دائما هذا هو اللي كيجيني منعش وكيبرد عليا. المهم ال flan دابا عندي فوق البوطه، كنعمل الكراميل هنايا في الطاسه. ومهم كما قلت لكم flan عادي وصافي. هنايا صافي ال flan ديالي خليته حتى غلا، وغنكبو دابا في الطويصه ونخليه هيدا هنايا فوق اللورنيه، يعني ما تبقاوش يعني الحاجة كيما تعدلوها سخونة تحشوها في النبيره، حتى يبرد هنايا فوق اللورنيه عاد عملوها في النبيره ديالكم. وهنايا جبرتوني جيت لدار ماما وقلت ارا نعمل واحد الكيكه، دائما صراحة كيطلبوها لي. المهم كيكة د الشوكولات معروفة بصراحة كيحماقوا عليها، كتعجبهم ديالي زعما بلا فخامة عليكم، كتعجبهم الكيكه ديالي كحلة. المهم بالنسبة للمقادير، مقادير عادية اللي يعني كلشي كيعرفها. 4 البيضات، كاس د العنبه السكر، وكاس د العنبه عاود كذلك د الزيت، وواحد ال vanille والخميره. المهم بالنسبة للطريقه، كنعملوا البيضات هما الاولى، كنطربوهم وحنا كنضيفوا مكونات اخرى بحال ال vanille، السكر، المهم شوية بشويه، عاود كذلك الزيت شوية بشويه، وحنايا كنخلطوا. انا استعملت غير الطراب اليدوي، بالامكان ديالكم تستعملوا نتوما الطراب يعني Moulinex او لا الطراب الكهربائي على حسب الرغبة ديالكم. انا هنايا خدمت غير بيدي وصافي، دغيا دغيا. وهنا عبد النور قال لي كما كنصور لك حتى انت نصور لي، حتى انا كنعاونك وخصني حتى انا نعاون معاك، ولكن الصراحة ما عطيتوش يبقى يطرب لي، حيت كيطرب وكيبقى كيهرق لي الكيكه في الارض. وزدت مع المكونات واحد دانيت د الشوكولات. بالنسبة لدانيت غير الا بغيتو تزيدوه يعني ماشي ضروري، فانا زدتو. حتى هو كيعطي صراحه، حتى هو صراحة كيعطي اللمسة ديالو، كيعطي المذاق ديالو. ايوا صافي صافي. وهنايا بديت كنعمل يعني النواشف. سبقت من الكاكاو هو الاول، ومن موراه الطحين. يعني كنعمل انا رجعت كنعمل صراحة الخميره هي الاخريه. ايوا صافي، نضيفوا الطحين ديالنا شوية بشويه، ومن بعد عاود كذلك نضيفوا الخميره تنشوفوا يعني ما تجيناش الكيكه ثقيلة بزاف وما تجيش عاود كذلك خفيفة بزاف. المهم نتينا عينك ميزانك. انا صراحة ما حسبتش شحال عملت د الطحين، ولكن يعني القياس عندي في عيني وصافي. المهم كما قلت لكم القوام ديالها ما تجيش ثقيلة بزاف. الا جات ثقيلة كتجي قاصحة ومدقصه، عاود كذلك الا جات خفيفة بزاف كتجي بحال مزيته، اللي كتجي خفيفة بزاف كتجي بحال مزيته. ايوا صافي اخوتي، جبرت انا من الكيكه ديالي نحشيها فران، على انا فران شعلت له يعني يسخن. وها نتوما معايا في هذا الفيديو هذا. المهم كنتمنى تشجعوني، وانا اي حاجة عدلتها كنبغي نشاركها معكم باش زعما ما نغبرش عليكم. صراحة زاد الناس قالوا لي ما تغبرشي ما تغبرشي، حيت فعلا ملي كنغبر القناة يعني كترجع باللوري وكتهبط لتحت، ما كتبقاش تطلع للناس مرة ملي كيغبر الانسان. ولكن الله غالب، ان شاء الله نحاول باش ما نبقاش نغبر عليكم. الكيكه جبرتوني غادي ندخلها الفران، وها نتوما معايا ملي تخرج نوريها لكم. هاي جبرتوها ان شاء الله خرجت، وخليتها حتى تبرد. صراحة عادة كنبقى نسقيها، اليوم ما سقيتهاش، ذوبت الشوكولاتة كحل، الشوكولاتة هذا د الحلوى يعني ماشي اللي كندهنوه، الشوكولاتة د الحلوى كالا. المهم نعمل لها الشوكولاتة ديالها، وها نتوما معايا في الفيديو. السلام عليكم، كنتم على في 5 حلبات تابعين هما ما شاء الله. درت الكيكه. عجبتك هاد الكيكه حيت كليتيها؟ عجبتك؟ فيها الكوكات ملون الالوان. صافي. السلام عليكم، ما تنساوش اللايك. خلاص، السلام عليكم. انفال شافتني كنمونتي الفيديو ومن قبيلتي وهي كتقول لي عطيني نهضر، كنقولها واخا بلاتي، عاود كتقول لي عطيني نهضر، قلت لها واخا بلاتي. صافي ملي وصل ديك المقطع هذاك اصلا كامل كنت غادي نحذفو، ساعة قلت لها واخا هاك هضر في هذا المقطع هذا. وصافي زينت بهاد القويقات هادو كما قالت لكم انفال كيعجبوهم، كانوا باقيين لي من المرة اللي فاتت، الكيكه اللي عملت المرة اللي فاتت. وصافي زوقت غير النص ديالها بهاد القويقات والنص خليته حسبي. كما كتشوفوا ماما تبارك الله ما شاء الله هي عملت الدجاج، ان شاء الله عاد عندنا الدجاج محمر. كما كتشوفوا كاين هنايا 3 دجاجات، واحدة هي كطيب وجوج هما طابو. ايوا دابا وصل الوقت، ما بغيتش يعني نشارك معكم تفاصيل حتى شي نهار ان شاء الله عندي شي فيديو خاص بالدجاج محمر والاقامة ديالو، مع تبارك الله كتجيبو غزال الاقامة ديالو، نشارك معكم فيديو خاص بالدجوجات. وها ال flan ديالي، المهم قبلوا على الزوق زوقتو بالكاكي والبنان. ايوا صافي، المهم هي الانسان يتجمع مع بعضو، تعشينا مع بعضنا والله جوزنا واحد الليلة غزاله. الانسان كما قلت لكم هو يتجمع مع بعضو واخا باللي كتب الله. ايوا صافي هذا مكان، وقيله هذه هي نهاية الفيديو ديالي. كنتمنى الفيديو ديال النهار هذا يكون عجبكم، والدجاج ديالنا ها هو اللي شاهيناه يسمح لنا. ايوا كل واحد الحمد لله خيره في دارو، وبسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.